الو. الو. مو الامن الجنائي حبيبي هون؟ مين؟ مو الامن الجنائي؟ لا لا غلطانين. مو شرطة صليبة؟ صليبي بس مو الامن الجنائي، تحقيق. هون التحقيق يا سيدي الكريم، يا سيدي الكريم. اخي احنا كنا بالقرداحة، نازلين من القرداحة، وقفوا علينا شباب اخذوا السيارة، سيارة مرسيدس 500. كنا احنا عم نشخ على قبر حافظ الاسد، يعني احنا شو جابنا؟ شو جابنا؟ كنا عم نشخ على قبره والشباب شلحونا السيارة. وين ساكن؟ لك احنا جايين من الشام، طلعنا على قبر حافظ الاسد، شخينا عليه، الشباب شافونا واحنا عم نشخ على قبره، قاموا اخذوا لنا السيارة، قال ليش شخينا على قبره؟ شو عنوانك؟ سجل عنوان. انا هلا، احنا هلا بدنا ننزل على الشاطئ الازرق على على الاوتيل. اسمي انا حسين جبري ابو زهير. رقم الهاتف 011. اعطيك الموبايل والارضي ولا الموبايل ولا شو بدك انت؟ الو الو حكومة شخ على قبره. الو الو. ايه ما بدك تاخذ الرقم؟ رقم شو؟ رقم السيارة ورقم تليفوني مشان تجيبوا لي اياها. ايه. سجل عندها. السيارة مرسيدس، السيارة مرسيدس 220. سيارة مرسيدس 220. 214 154 دمشق. ثواني، 214 154 154 214 154 نمرتها. ايه 214 154 دمشق. 154 هي مرسيدس 220 AMG. شو؟ AMG. شو هي AMG؟ شو ما بتاع AMG ما بتعرفها يعني؟ سيارة معدلة يعني عليها تيربو وجنوطة 19 انش. ايه ايه zero. ايه سجل رقم تليفوني الارضي. ايه. 011. لمين هذا التليفون؟ تليفوني. تاخذ الموبايل؟ سجل الموبايل. ليه؟ يا اخي دقيت قبل شوي رد علي زميلك. انا كنت بالقرداحة، انا طالع من الشام اعمل يومين سياحة رفه عن روحي انا واصحابي، رحنا على القرداحة، وصلنا على القرداحة، شخينا على قبر حافظ الاسد، واحنا عم نشخ على قبر حافظ الاسد في شباب شافونا احنا عم نشخ على قبره، قاموا سرقوا لنا السيارة لانه شخينا على قبره. بقى بدي السيارة انا. ايه شو ايه بدي السيارة؟ قال شو؟ قال لانه شخينا على قبره طلعوا علينا بسلاح وشلحونا السيارة. يا اخي مو حاطين تواليتات عند القبر تبعه، اضطرينا نشخ عليه. ايه عمو قل لي شو خلصت؟ شو عم بحكي لك قصة أنا؟ إذا بدك شيخ ثاني مرة. ايه. الشيخ عزتها لأختها وجبتها لأمها. لك لا كنت بدي فنتر على قبره، ما خلوا ما يعني حتى الشخاخة ما كملناها. ألو. طب ألو. مرحبا يا حكومة، كيفك؟ يا أخي سرقوا لنا السيارة يا أخي، كنا عم نعمل سياحة باللاذقية وسرقوا لنا إياها. لك شو على المرور؟ يا أخي إحنا كنا بالقرداحة عم نشخ على قبر حافظ الأسد، طلعنا ما لقينا السيارة. ألو يا حكومة، كنا عم نفنتر على قبره فنترة وقاموا سرقوا لنا السيارة. شو؟ حكومة؟ ألو.